البتاع ده فراوله على تلج على لبن مكثف على انا عايز في كاميرا ثانك يو زي كده. اهلا وسهلا وحياكم الله يا جماعه، مش عارف ان الله حياكم الله، بس يلا بينا حاليا طالعين من الفندق ونروح بقى على اوساكا عشان في احتفالات النهارده رهيبه لازم نشوفها مع بعضينا. طب يا جماعه وصلنا محطه القطر، المحطه دي هنروح منها نحول لمحطه ثانيه ومن هناك هنوصل للسنتر بتاع اوساكا اللي هيحصل فيه احتفالات وهنلف لفه في الاكل بتاع الشوارع ده. وصلنا المحطة، وفي محطة لسه تانية. شايفين يا جماعة اللي ورانا دول؟ دول في كل حتة هتلاقيهم. دول اسمهم ايه؟ كيمونو ولا اسمهم ايه ده؟ وحتى واحدة كبيرة كده لسه يعني حاجة يعني كيوت كده مش عارفة زي كده. الاتنين دول كده حبيبة وعاملين كده. طبعا زي ما انتوا شايفين كده الموضوع كله زحمة. زحمه على الاخر اوساكا يا الله مش عارف ايه ده كله ده. بس كل واحد ماسك كل واحده وبالكيمونو بتاعهم ماشيين عادي كده في الشارع. الشارع ده كله يعني حاجه كيوت خالص. لو وصلنا بقى للمكان اللي احنا هناكل فيه النهارده واللي هو احتفال بالحفل الاحتفال اللي بيعمله ده. كل ده اكل بقى، ازدحام كبير النهارده وحاجه غريبه. فاجواء حماسيه، فيلا بينا علشان نجرب الاكل اللي تحت بقى ونشوف هنعمل فيه ايه، وبعد كده نروح نشوف الصواريخ اللي بتضرب في السماء. حتى الحمام زحمه، ده حد يسالني كده ايه الحمام زحمه كده يعني؟ بصوا يا جماعه اعمل لكم زوم عليه. ليه الحمام زحمه؟ حد يقول لي مش عشان ناس كتيره، عشان لبسهم هم لابسوه الفساتين دي والكيمونو والحاجات دي بياخدوا وقت عشان يقلعوها ويلبسوها. يلا يا عم فينا يا عم شوف اللي بعده. طب هنحاول نجرب اول حلاوه هنا. مش عارف ايه بس هو حلاوه كده فيها بالعسل. هنشوفها عاملة ازاي لو سامعيني. يلا بينا على الناحية التانية. تاكل جديد ده وناخد ونطلع هي كده بس عاملة ازاي. يا عم والله حلوة والله. واحد تاني يعني بتاع جامدة خالص صراحة. ثانك يو زي كده. بص عاملة ازاي ادانا كام واحدة كتير يعني البطاطس ده مليان كله بس حلو. مو كايري هارو ديس اساتي تحمانو هو توكا كاوازاكي ولقينا بتاع عصير فراولة ومش عارف ايه لبن. الشمس ضربة فينا. البتاع ده فراولة على تلج على لبن مكثف على مش عارف بس هو حلو شكله. بصوا يلا بينا نجرب. يا لهوي على الجمدان. يا جماعة ده بتاع ده اختراع خالص كده. جامد جامد من الآخر والله. المعلقة بتطلع كده عشان اعرف اكل التلج طبعا. بص التلج ده كله تلج ده. مش هبتدي تاخد على الوش تجيب المكرونه من تحت اللي بعده. يلا بينا. اوكي اوكي. وصلنا عند المكان ده هنعمل الاكل دي
عارف هي جبنه من جوه تشد معاك. نجربها دلوقتي. هو يشيلك ليه؟ هو ده يا جماعه الغنوج اللي احنا عملناه ده. ايوه حط الصباع كده يعني. يلا طياره فينا. خطير البتاع ده على اكل الفيديو النهارده. جامد جامد كل الاكلات جامده. هتستمتعوا معانا النهارده. تكمل الفيديو للاخر. لسه في صواريخ وحاجات جامده تاني. وبسرعه كده نطلع على كوبري قصر النيل. هو بصراحه ده مش كوبري قصر النيل خالص يعني. ده كوبري كده في اوساكا يعني. ماشي دلوقتي عشان نوصل المكان بتاع الصواريخ. خليكم معانا. خلينا نتفرج على بقى على شارع اوساكا كده قاعد عامل ازاي. يا عم رايح فين انت؟ عشان الاحتفالات الصواريخ ومش عارف تحب الصيف بتاعهم ده. يا الله بص بص يا جماعه ايش هذا؟ شنو هذا؟ شو هذا؟ ده اللي في الكيس اللي جبته. بص هو ايه؟ احنا قاعدين زي ما كنا بنشجع الكوره مع اشتغلنا يعني. نجرب بقى البتاع ده عشان عامل ازاي. اول مره اجرب. بسم الله. انا عايز في كاميرا او كده. اه كده بس. كلها في مره واحده دي ما تسمعش. سجع وزحلقه بس جامده. حلو خالص. عنب.